Thank you so much. عيدكم مبارك كلكم، احبكم. شلونك بابا؟ الحمد لله. هلا بابا، شلونك؟ والله الحمد لله. كلكم زين ان شاء الله. هلا بابا، شلونك؟ والله الحمد لله. انا كلش زين، انتم شلونكم؟ ان شاء الله زين. هلا بابا، هلا بابا. بابا شنو؟ بابا هلا بابا، شلونك؟ والله الحمد لله، انت شلونك؟ كل عام وانت بخير، عليك وعلينا ان شاء الله يا رب العالمين. Thank you so much. كل عام وانت بخير. عيد ميلاد فضحنا، ماكو مشكلة. الله عيد مبارك، احبكم بابا، احبك من سليماني، اني احبك من فرنسا، يعني فرنسا هون. نعم. وين علش طنش؟ علش طنش، علش طنش. عيد سعيد. Thank you so much، عليك وعلينا ان شاء الله يا رب العالمين. هلا بابا، هلا. هذا منو؟ هذا يعني سران، هذا ما اعرف منو، بس يمكن اسمه بابا، مو؟ باكر عيد، باكر ايه. اني كنت اليوم، بس انتم باكر. كلنا عراق، ماكو مشكلة. يلا شنو عيدي؟ اول عيد عليكم. يلا احبكم. لا بناتي احبكن. هاي عيدي عليكم. Okay بناتي احبكن وكلكم احبكم. شوف عيد سعيد. الله اكبر. Thank you مريم. حبيبي بابا، حبيبي محمد، والله على راسي انت قلبي. تسوي قلب شبيك. اوه صح صح. هاي عليكم. والله فاطمة thank. هلو بابا، شلونك؟ كلش تمام الحمد لله. اذا انتم زين انا كلش زين ان شاء الله. والله انا كنت شفت K-drama. K-drama منو اعرف؟ انا شفت K-drama. انا قبل انا ما احب، بس هسه احبه، ما اعرف ليش. على مودكم انتم تقول K-drama K-drama، انا شفت K-drama. اسم المسلسلة شنو اسم المسلسلة؟ والله نسيته. هاي جديد هسه، والله كثير زين. هو ولد من المدرسة. احب كل هاي بابا، احب ايت. I really miss you. والله me too، I miss you too. ان شاء الله كلش تمام. كل عام وانتم بخير حبيبي. سوي لنا love. Wait لا اي هاي زينب thank you. شنو اسمها؟ اسمها اوب wait، هاي اسمها wait wait wait. والله انا احبها كلش هواي. هاي جديدة، عندها 7 مسلسلات. اوقف اسمها no thanks. Wait كوريا ستان، كوريا ستان. اوقف انا هاي اسم شو اسمه side، اسمه كوريا ستان. Okay. هاي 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 وهاي هاي. والله احبها هواي. Thank you so much. Mets-toi mute s'il te plaît, je parle 2 minutes. Vas-y. عيدك عيدك مبارك. Thank you so much. هلو شلونكم؟ ان شاء الله زين. هاي دراما انا احبه، اليوم شفته. هلو thank. Oh, listen bakın. شكرا سما. Thank you فاطمه. ماكو صوت؟ اكو صوت؟ الو اكو صوت؟ يا اكو صوت، ايش بيكم؟ يعني تريد تلعب وياي؟ العب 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 صدر. اوه راح اجيب لكم كوري. يلا. How are you? How are you bro? What's up? Good? I'm good. Good. Thank you. Good. Where are you from brother? France, and you? You from French? What is your original? China. Oh, China. Wallah, my fans like my everything, they like Chinese. Happy Eid Mubarak. Thank you. والله بوس عليك. Thank you so much, brother. You are a good boy والله. Where do you live in French? And you? Where? Paris. Paris. I live in Lyon. But speak English, okay? I don't want to speak French. Ah, okay. Yeah, no worries. بناتي احبكن، راح اجي. Like okay? Yeah, it's okay. Yeah, it's okay because they love you. Thank you so much. Oh, okay. كلش طنش. What did you eat today? Did you do celebrations? Yes, we do. الحمد لله. I was like that, brother. سامة بناتي، يعني كلكم، هاي اخيرا نجيب لكم صيني، مو يعني كوري، هذول كل الصينيين على مودي. نجيب لكم صيني اسمه ستوفيان، right? Stefan. ستيفان، اسمه ستيفان و عايش من فرنسا. How old are you, brother? 32, and you? 32. Yeah. Why? لا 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 لا، والله هذول الكوريين سنين عندهم مشكلة ويا عمر، ويقول اني عمري 32. I don't believe, brother. Yeah, I know I look young, but yeah, it's true. I'm 32. Bro, not only you, every Chinese people, they are the same. سبحان الله. Yeah, we look young. Yes, because you eat like too much poisson, like fish. Yes, fish is good. ولكن هي عمرها I don't know. I eat many things actually, but هو عمره 32. Thank you, فاطمة. Thank you, مريم. It's the collagen. Yeah, we need to. Fish is collagen. آه، اسمه كولاجين. المتاي هذول هيجي، هاي منو راح يمه؟ والله انتم افتر ما. Thank you, babies. والله it's good, bro. Nice to meet you. I am 18 years old. Oh, really? Yes, I am 18. Ah, okay, nice. هسه هسه نريد علش طنش، والله ما اعرف وين علش، يعني ما اعرف وين شنو الصراحه. سما، thank you so much. You سبحان الله، هو عمره كم؟ اثنين و لا 32. احبك احبك كمان، احبكم كلش هواي. Yeah. كل يوم فضح. نريد علش طنش، علش طنش راح يجي ان شاء الله، خابركم فيما بعد. هواي حبيبي هاي. You speak Chinese? Bro, you speak Chinese? Yeah, I speak a bit, just little. Ah. Yep. You started TikTok when? TikTok live? Like I think it's been one month, brother. Oh. Yeah. Okay. Oh my God, baby boo. Wow. هو سويني فوتو. لا لا، اني مو هيجي حبيبي. Thank you, فاطمة. والله فاطمة، thank you. Okay. حبيبي، don't take me photo, okay? I scared. Ah, no, don't worry. I will not. Okay, because I scared of myself. أنا يعني خاف من نفسي. No, I joke. والله I joke, my brother. I know that you take for your fans. Yeah. يلا بابا. Bro, so, like this, they say يلا. Do this. Yes. 사랑해. لا، هو صيني. How can I say I love you in China? 我爱你。我爱你。我爱你。 اه، هذول سوي هيجي، اه، 我爱你، احبك. Good. بابا brought something. No, I don't bro. I bro what? Wow, baby. بابا صيني، انا اصلي صيني، نعم، انا مو هندي، انا اصلي صيني من العراق. انا قلت لكم هم لغة عراقية شوي صيني. رفال، thank you. واني انتم كلكم كل يوم اقول لي جبنا صيني وما اعرف شنو. هاي الصيني قدامكم. مرات حلي، هلا، شلونك؟ ان شاء الله كلش تمام. هلا بابا. Bro, nice to meet you. Nice to meet you too. Well, I will add you. Me too والله. Wait. يلا mon frère. Tranquille. Merci. Bien. Repose-toi bien, profite. Ciao, ciao. Okay, bye bye. ها بناتي، اني قلت لكم انا مو هيك شيء. Thank you فاطمه، thank you. شنو اسمه؟ نسيته. والله سامة، sorry. اني قلت لكم شنو؟ اني قلت لكم راح اجيب لكم صيني. اخيرا انا جبت لكم صيني. يا سمي، شلونك؟ No. شلونك انت؟ Baby, baby. شلونك خاله؟ الحمد لله، كيفك؟ والله الحمد لله. انت سالم؟ والله بناتي باوع، هي عمرها 40 سنة، يعني لا تقول هيك. اي عافيه، اقول هاي والله هيك. 35، لا تكبرني، كمان 5 سنين. احبكن بناتي. لا لا تقول يمها، اقول يمي. والله كلش عادي، راح العب بس جولة ويا على مود مسوي كبسو. اذا انتم ما تسوي كبسة خلاص يا ابي انا مليت. بابا، I come to French in come your house. Thank you. والله سما، thank you so much. علي جاسم تولاي انزل، رافال تولاي. نا علي جاسم، رفال. من سوريا، ساكنة بفرنسا. ما تقربونك علي جاسم، رفال. هلا اصدقائي. Back please. انت مالك ضيفني؟ انا ضيفك. هذا مالك ضيفني، زعلت منك. لا، انت ما ضيفني. فيك؟ ضفتك هلا. تمام خالة. ماشي بهدول. خالة يا بعرف بعرف. انزلي، ما عليك اليوم، بعرف بعرف، هدول حبيباتهم. بابا، شلونك؟ انزلي انزلي. نعم عليك وروح حبيبي. والله نور مخموري. ما اخذ والله، هي جولة وانزلت وعيد. كل عام وانتم بخير. سما، thank you so much. زهرة، ارجع. زينة، زهرة، علي جاسم وآي رابع. عندي بالقلب، اشتركوا بالقلب حتى انزل. بابا، ايش قد عمرها؟ اشتركوا بالقلب حتى انزل. بابا، عمرها 40 سنة، ايش بيكم؟ انا قلت له خاله، والله يعني خاله، ايش بيكم؟ رافان، thank you so much. سما، رافان، فاطمه، جيب الكاس وياكم. ايه عافيه، اقول يمي. والله يمي كلش عادي، والله والله عادي، بس please لا تروح يمو، اقول انزلي please. يا دولة هاي؟ هي من سوريا. مريم. Oh, thank you ماريا. Okay. ليكم مريم الدين عزة. مريم، والله thank you so much. بران، مريم، كلكم اللي سويتوا thank you. رافان رافان، سامر، كلكم والله thank you. لا، انا احب هاي. انا بيوس. يلا شيرو كبسو، كافو منكم. كل عام وانتم بالف خير، عليك وعلينا ان شاء الله يا رب العالمين. Thank you بابا. نريد لاتشا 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 لاتشا. بابا، غني خاله يا خاله. Thank you مريم، thank you رقية، مريم، سامة، فاطمة، كلكم اللي يسوي كمسو، thank you so much. I will never run. If you like your coffee hot, let me be a coffee pot. You Thank you فانسا، thank you بران، والله thank you. just wanna be yours. Thank you مريم، thank you. شنو اسمه؟ بابا. Harder to hide than I thought. بارا، thank you. Baby, I just wanna be yours. I wanna be yours. I wanna be yours. Wanna be yours. Thank you سما. والله يا بس تكسب كورة. Let me be your lucky meter. And I'll never run احبكم. out. احبكم بناتي. Let me be the portable heater. But y'all get cold. الله، شنو اجت؟ خوفي كل تبارك. احبكم. الله يحبكم، احبكن، ماكو فرق. اي عراقي عراقي، اي تمام. بابا، انت وين عايش؟ اني بالفرنسا بابا، اني هم. يلا خالة خالة يا خالة، يلا السلام عليكم. ها؟ What? Là, mon père. No. Rigole, rigole. Wanna be yours، wanna be yours. والله احبكم احبكم يا ابي، خلص ويا، احبكم. لا صوتك chicken شامل، منو هاي؟ أه؟ لا تقول انزلي ها. Hello. Hello my brother, how are you? I'm good, bro. How are you? والله so good. What? Why are you so good? Bro, والله I calling 112. 112? It's a hospital. Why? I don't know والله، it doesn't mean it. You want I bring you Shirin? Everything good إن شاء الله. Shirin, if someone say to you انزلي, just tell me. Okay, just tell me. Okay, I'm gonna tell you. والله I take their hair and with accent Arabic. I bring you someone. Wait. والله, they said that they missed you. Oh, really? Yeah, they tell me go with Paul, then I say okay, I'm gonna go with him. هاي عبود من سوريا كردية. السلام عليكم. هاي شيرين، شيرين عايش من ألمانيا. عايش من ألمانيا، الله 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 الله. والله I didn't forget شيرين، but like شرفنا فيك يا شيرين، كيفك يا بابو؟ والله الحمد لله، شلونك أنت؟ I love you. والله I like you too. شيرين، bring someone with you. I don't have to. رابع. Wait, I will bring someone. Ich weiß nicht nein Deutsch, please. It's so good. Thank you. Shirin, oh, you like you pinky pinky today. Yes, please, thank you. Hello, Christian, how are you? Sonic. Hello hello حبايبي، بابا ما عندي أحد. ماكو مشكلة، اخبارك؟ يا اخوان ما بابا. ها. نورتي حياتي، كل عام وانتم Chill بخير. out for me. Which country? Shirin, how are you? I'm good. How are you? والله very good, Shirin. Why very good? Because I'm good every day. Okay, I'm not good, Shirin, today. Not today. والله كبسوا انا. نزلي نزلي نزلي، قولوا لي إلين وزهراء ومن Pablo, بدك تقولي after this أسماء. match I will go, okay? What, Shirin? After this match, I will leave. Okay. Where you go? They want me to go on Ometepe, so I have to. How much? Okay, go, no problem. Listen, go you too. Go you too. Let we get a Let's do. Huh? Let's do. What? Ometepe. Go? Or maybe But yesterday I was searching for you, والله. والله, I saw you too, but I didn't find you. I was looking, you was with a man. I don't know who was it. One girl. Listen, her name is Rola. اسمها رولا، اخابرك فيما بعد ان شاء الله، اقول لك. شيرين، I come also, okay? Okay, let's do it. يلا. But I search to you. If I found you, we talk. Huh? Nothing, nothing. What is he doing there in the background? It's دبر طنش. It's my brother. Okay. السلام عليكم. What? Wait. Guys. I'm sorry? لا بقول بس. But Shirin, you have PC in your home? No. If you have PC, you can do Ometepe in your PC and make a live. No, I don't have PC. Oh, no. But maybe I will buy like soon. But no problem. And then I gonna do Twitch. Guys, do you want me to do Twitch? You And do then I Twitch? go play and go live stream it. What you play? I don't know. Like something. Fortnite ولا بوبجي. Yes. Okay, guys, I will see. والله, maybe I will do it. If you wanna watch me, I will do it. I will watch you. What? Ahmed is back on Twitch. Okay, 1 minute. عبود، اكو عبود، اكو ناس وياك يقول انزلي. عندي. عندك لولا؟ لا. Kannst du gehen und Oma machen? Ja, warte kurz. Ich warte, es ist eine Minute noch. Und dann gehen wir schon. Keine Eine Sorge. Minute, el gehe. Leute, chill mal. Ich gehe gleich. Und dann, we can do Oma TV. Ja, Abud, du sprechen Deutsch, ja? Ich? Ja, du. Ja. This are so boring. Oh my God. Yeah, wallah. Focus, I am with you. You're right. But we wait. قولوا ما شاء الله. Bravo, Neymar, thank you. بيكر شوي. De centre. Okay, السلام عليكم. يلا شيرين. Go in Omi TV. Okay, maybe we see each other. ان شاء الله، خابرك شيرين. Okay. عادي. Okay. Bye. يا كريستيانو. No problem. We don't do this. Okay. Bye, bye. شيرين، bye bye. Take care. يلا خالا، يلا حبوب قلبي، يلا السلام عليكم. يلا احبكم يا شعب العراق، انتم قاعدين بقلبي. يعني صراحة ماكو اليوم، ماكو كبسول. اي عافية، والله احبكم، احبكم كلش. تعرفون ليش؟ انا قلت لكم بارعة، اذا انتم تريد انا انزل، يعني بعد هاي الجولة انا راح انزل، انا نزلت بعد هاي الجولة، مو قول لي هيك زحلانة زحلانة، مو زحلانة، اقول انزلي انزلي، انا نزلت. ايش فيكم؟ That you are nice to listen to. Thank you. Thank you زيزو. بناتي احبشن. بابا تلعب بوبجي؟ والله صار كم؟ صار 3 شهور، شهرين ما العب بوبجي. عافي. واش جميع كتهضروا من داك بوبجي داك. Bro, how many times that I told you that I don't know, brother. مرحبا، هلا ياسمين، هلا بيج. اسمع اسمع، عفوا. ها؟ خداتنا. Bro, I forget it. دفركة؟ Like I don't know. Like you mean the Twitter? اه. Hello. هلا بابا، سوي قلب، هاي قلب، منو هاي؟ السلام عليكم. ما عليكم نجاوب. السلام، عيد مبارك ان شاء الله. علينا وعليك يا عيوني، ان شاء الله يا رب. جولة معاك. هسه هسه، بس لازم اطلع وارجع اخابر. والله على مود هذول، يعني انا صار اكبر. خابر خابر. استغفر الله. بابا روجين كمت تبكي، ليش؟ شلونك بابا؟ هلا بابا، today is my birthday بابا. Oh, happy birthday to you، سنة حلوة يا جميل. Bruder, du hast mich verarscht letztes Mal, oder? بروتا، السلام عليكم اول شيء. هلا Brudi. عيد مبارك. عيد مبارك حبيبي. حبيبي، لعب جولة؟ Ja. Komm, lass uns eine Runde spielen. يلا، انت انا احكي عربي، انت احكي ويا الماني. Okay, lass uns auf Deutsch reden, aber nicht auf Arabisch. السلام عليكم، شلونك اليوم bro؟ Das ist doch Arabisch. هاي عربي، ايش بيك؟ Ja, nee, du musst auf Deutsch reden. No, ich spreche nicht, brother. Du kannst aber gut. Bro. Digga, die bei ihm tippen richtig, wirklich. شباب، وين تكبيس؟ Was ist los, Jungs? Tippen, alle tippen. لا تسوي كبسه يلا، okay، تعال يمي وسوي كبسه، يلا كبسه كبسه، لا تخلوا هاي bro في الزهر. What is this? Sama, thank you so Kapsu, much. Kapsu. Boah, Was bei Kapsu? dir tippen wirklich richtig. Bruder? Hm. Was meinst du mit Zava? وين عايش؟ اوقف، والله نسيته. I am from Syria, Bruder. No, وين عايش؟ وين عايش؟ I know you from Syria. I am from in I am I sag ihm das. Zafa? Soll ich? Ah, kannst du بتعرف فرنسي؟ اني عايش من فرنسا، اكيد اني احكي Okay, فرنسي. Französisch. Ich schreibe mich schon. Zafa. Ça va؟ Ça va, ça va. Ah, ça va. Ça va. Ça va. Oh mein Gott, ich bin einfach. فضحنا والله، اليوم فضحنا. Ça va, ça va bien ici. هم اني احكي ويا الماني، يعني نفس الشيء، ماكو مشكله. Ça va, merci. Merci bien, vous allez bien, monsieur? Comment ça va bien? C'est bon, merci. C'est bon, je m'en fous. Kylian Mbappé, Macron? ميركل ويا كرواسون. Oh. Yeah. Croissant, Ronaldo. Yeah, Euro 2024 Germany. Okay شباب، بالله عليكم ورداتكم شباب، ال double. لا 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 تدز لي ورده، تعال يمي ودز لي ورده وبعدين ارجع. شباب، ال double اخوتي، ال double جيبوها. لا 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 تطلعوا علي، الشباب هون ما بيقصروا. هلا ثلاثة يا ثلاثة يا شباب كده ça va. هلا بابا، هلا قلبي، هلا بي. Okay. Glaubst du, wirst du gewinnen? راح تفوز؟ هل تعلم انك ما راح تفوز؟ ان شاء الله طبعا. Bro, I don't know. Maybe I will win. نجيب ال double اول شيء، خلينا نجيب ال double شباب. يا حرام، كفو شباب، جبنا. Wir haben es geschafft. Wo wohnst du? Deutschland. Ich wohne in Frankfurt. والله. كفو نغم. Ich komme Frankfurt in one month. Du, you come nach Frankfurt? Yes. Very good, Bruder. Was soll ich machen? Ja, لا und? لا، no, don't do anything. لا تسوي هيك، بس انا قلت لك هيك. Bruder, ich spreche gut Deutsch, aber ich kann nicht sprechen. Aber warst du schon mal in Deutschland? Du verstanden? Nein, ich verstanden nicht. والله جاي احكي ويا الماني ما اعرف شنو. بابا. Aber du kannst doch Deutsch. Du kannst sehr gut. Because before، قبل انا عايش من المانيا، بعد انا رجعت من فرنسا. كم سنة؟ لا، 7 شهور. 7 Monate hast du in Deutschland gelebt. Rheinland-Pfalz، Kusel، Trier. Und where do you live now? Lyon, next to Lyon. Lyon. What? Lyon, Lyon. Paris, Paris, Paris. Ah, Paris. Comment ça va bien? باريس احسن، هو يقول لي ما اعرف اليوم. Ça va, ça va, ça va. هسه راح راتب متابع، يلا. Ça va, ça va, ça va. صوتك. Ça va. Ah oui. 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 Croissant, croissant. Croissant, croissant. شوف شوف، ان شاء الله ان شاء الله خابرك فيما بعد. فيما بعد، فيما بعد. Croissant, oui. بنات شبيكم؟ هاي شكو ما اعرف والله، هاي مو بنيه، انتم مو قول انزل انزل، هاي ولد هم هو من شباب، اللي شاك انه انا بنيه يجيب لي لا، ما بدي اسف، خلاص. لا، صوتك. لا خلاص، ما بدي اجيب العيد لانه انا زلمه محترم وهني اهله مو مربيون، فلهيك في فرق. Your voice. Es gibt Unterschied, ja. Bruder, du sprechen sehr gut Deutsch. Danke, Bruder. Bonjour, merci. Danke, danke. Das ist nett von dir. Fatma, thank you. Du aber auch. Danke, aber I must practice. I must practice. Like learning, learning, teaching. Okay, very good. Calm down. Nee, nicht calm down. What is calm down? Weiter. Come, mach weiter. صوتك Bruder. شباب، جيبوها. Bro, you go? Du gehe. Ja, ich gehe. Ich شلون نقول ولا؟ Okay، السلام عليكم Bruder. تمام حبيبي، سلامات. سلامتك. يلا، هاي شبيكم؟ اسعد ويا ميرنا، تمام، راح اسعد ويا ميرنا، بس انتم بعدين روح يمها وقول ام انزل، يعني صراحه. صوتك تمام، صوتي. بناتي، احبكم بناتي. I don't know منو هاي. محمد ابراهيم، لا، انا عبالي هاي علش طنش. نريد رودي، رودي هسه هو بالديسكو، اسف بس call عليه. بافو، بافو شنو؟ والله. لا والله ما يجي ما صوتك. When Ali called him, like I was calling him Mariam, like I was with him today, I was talking, but he said that maybe he will come in live tonight with me, and after, I don't know, he didn't come in, like maybe he have something to do. بابا احبك كوما، اني احبك كوما. أوهي. بابا شكد تجي عراق؟ ان شاء الله، ان شاء الله، خابرش فيما بعد. والله ان شاء الله يجي، يعني بابا على موت عراق ان شاء الله، لازم اقول ان شاء الله. بابا احبك، اني احبك. صوتك، صوتك انتي، صوتك، صوتك انتي. بابا كل عام وانت بالالف خير حبيبي. والله عليك وعلينا ان شاء الله. خابركم. خلي عشق موت، عشق موت، عشق عشق. Je comprends pas papa. يلا كبسو بابا، جيب ليان. ليان هاي جاي يحكي ويا اخوها. ما اعرف واي فاي مو زين. okay بابو سعد هندي. اوه والله صحيح، هسه راح اساعدكم هنديين. يلا ساما thank you. والله ساما شاما شاما شاما. no هاي لا. يلا ان شاء الله هنديين راح يجون يمه زهر. هنديين راح يجون يمه زهر. السلام عليكم. وعليكم السلام. Merhaba. Where are you from? I know from English. Afghanistan. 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 من فارسی بلدم. 100% فارسی ما نه، افغانی هستی غیر. از کجا هستی؟ از کجا هستی؟ من فرانسه هستم. تو؟ افغانستان. ترکیه فعلا. ترکیه. güzel. Güzel. Türkçe konuş. Türkçe biliyor. Yok. کم کم دوسته از کل چیزش می‌فهمم. جام جام جام. مالک چرا در چند روز نبودیم دخترک الناس، الان خواستیم که live بیایم باز. خیلی قشنگه. بلچ؟ بخوده من برام، من دروم. okay برو. bye bye. بخدا من برم. ما صوتك هاي بابا. انا قلت لكم انا احكي هم فارسي، مو انا مو قلت لكم انا احكي فارسي، بس شنو فارسي يعني كلش مشكلة وياها. صوتك تمام، صوتي اسف. اليوم ما اعرف ليش ماكو هواي ناس، ماكو مشكلة. على مود حيت عيدكم مبارك ان شاء الله يا رب العالمين. هاي السنة كل خير بالعراق كلكم ان شاء الله. ان شاء الله راح يجي سنة، لا ان شاء الله يجي يوم راح العب ويا منتخب يا رب العالمين. حيت مبارك، حيت مبارك to you brother. Wish you all the best ان شاء الله، ان شاء الله. اموت بيك يا الغالي، غير انت النفس مالي، عشقك يا دمر عالي. عشق موت، عشق موت، ولا صوت الله دبر. عشق موت، عشق موت. هاي عشق موت. wesh frère، wesh ça va فيصل mon frère. ولا صوت، ولا صوت. هاي صوتي كلش تعبان اليوم. C'est bon, c'est bon. Encore un peu, un cœur. Un cœur. بابا سعد عراقي. ايه هسه راح سعد عراقيين بس وقف. بس الكبسة على مود ما اقدر سعد عراقيين. ايه اكو عراقيين هسه؟ اكو عراقيين هسه بالبيت؟ Ça va الحمد لله. فاطمة très bien. هاي فاطمة جاي يحكي فرنسي انجليزي يعني كل لغة. حبيبي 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 شيترو thank so much. كبسو كبسو يلا. okay حس حس. هسه والله هم اني اريد العب ويا اساس بس ما اقدر. والله ليش ما اقدر؟ اذا انتم تقول بافو بافو يمكن والله. بس يابا عنده 20,000 ما شاء الله ما شاء الله. سوي قلب. قدام دامك كنت تموت خوفك يقتلك، هسه تقول انسان واقدر ابدلك، هسه تقول انسان واقدر ابدلك. شنو هاي شنو هاي بافو؟ هسه احنا عين بعين تحكي علي، وهسه احنا عين بعين تحكي علي، تحكي علي؟ الله وياك. حمام كافو. بافو نحم صوتك يجنن والله. والله مريم يعني صوتي سبحان الله نفسه حمام. اذا انا اغني اذا انا احبكن يا بناتي. خلاص كافي ويا هاي عيب عليك. ايه والله انت هم اني رد اذا انتم رد عسعس والله كلكم روحوا يم العسعس اقول بابا. ايوه كلكم والله كلكم والله ان شاء الله عسعس حس حس. واي صوتك. جيب ميرنا، راح اجيب لكم ميرنا. هاي ميرنا صار هني بس ماكو مشكلة. ميرنا حس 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 بعربي حس حس. اكتب شلون حس؟ شلون اكتب حس حس؟ لا ويا حس حس. ايه هاي حس حس. هو بالبيت. اي ما شاء الله عنده. يلا كلكم يقول روح يمها واقول بابا والله. والله كلهم اقول بابا والله انت ما اختار. اقف بس شوف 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 يلا كلكم واكتب بابو بابو بابو. اقف هم اني والله عراقي انك بس بابو. بابو عراقي على مود اسمها اسمي كادو بابا. اكتب حس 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 حس. اقف عيشة بتجيب الهم هالعيشة هيك. والله كلكم اكتب بابا بابا والله انتم ابطال. اطلع من يمك والله احبكم. اطلع افتر تونس الا تصرفين. والله انتم ابطال والله. كلكم هسه اروح يم العسعس واقول بابا. او تونسيش عليك انت. بدون فلوس. بدون. والله هماني جاي يكتب. طبعا. تطلع البنت اذا ما اشترت ثياب واشترت وحست حالها جاية حامله اكياس واشياء. اوه هاي شو جاي يسولف؟ يعني هواية شغلة ورد، روح من الحديقة وقطع ورد وشيل اكياس، مو ضروري تشتري. يعني الا تشترين انت؟ الا شوف يشتري. والله كلكم اكتب باب والله انتم ابطال. ما معيشني، ما جايب لي. هي اذا ما سويتك ما بتنبسط ما بتنبسط، كيف يا والله لا تملكين. انا من حلب. والله كلكم اكتب باب والله ابطال. والله انتم ابطال. بس تعال اريد واحد يعني يوم لا ما اعوفك اليوم حتى القفاز ما اريد. انا سب. اوه شوف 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 بابو بابو والله ابطال. تمام والله بعكافو والله. تمام والله بعكافو والله. شوف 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 شوف. لا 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 بتختلف بتختلف. يا ولد شنو بتختلف؟ تعال اقول لك شغله بس تعال. يلا كلكم كلكم يلا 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 يلا. والله ما اعرف ليش اريد العب وياه. اقف. العالم ايش كم مليار؟ 8. الف رحمه على بيك. من ال7 مليار مليون يعرفون بالبراندات والباقيين كلهم ما يعرفون شنو brand. يا ولد عندك اذا رحت بمنطقتنا وقلتي والله انتم كلكم يكتب باب والله ابطال انتم. من قرايبنا يا ولد شو معرفهم بال brand الفقرة؟ انا بدي انا نفسيتي بترتاح وقت احطهم. اطلع شنو اطلع شنو هاي وياها؟ ادري انت اخذت brand. دول الناس والله انت ما تاكل. انا عندي هسه 200 و يعني 61. هم كلكم والله كلكم. اشتري قندره ولا 4000. لا يابا يا بيتفرج عليها. والله بابا بابا اتفرج عليها اكل، هي فرجت عليها. وبعدين يا شباب شنو هذا بابو كاتبين بابو؟ ويلبسها مرة واحدة. بابو بالاخير مرة. اقول هاي بابو. مرة واحدة. اسعد ويا بابو عراقية. بصير عنده هيك يعني. بلي اسعد ويا. اقول اسعد ويا هاي بابو. شباب شفتوا؟ شباب ما اعرف الزلمة تريدون اصعد وياه. مشرفين تتفاهموا بالموضوع. ايه قولوا صحيح لازم اقولها. تي اقول لهم اسعد ويا بافو ما okay بس صوت اسعد ويا بافو. عشان اسعد ويا بافو. بحب ما اعرف شلون اكتب اسعد ويا بالعربي. ولا بس اسعد. brand. ايه اسعد تمام خير. ويا بافو اجبا اول. نقول copy على امي بهذا الزلمة حرام لحضره. حتى لو يطلع ما ادري من هو حرام لحضرة. لا ليش مريم والله thank you. حرام لحضرك. هسه اساس رايجي. قاعد صاعدين ويا اساس رايجي هكا بس شو. اكتب والله جيني تبع قرآن دور ولو الله لحضرك. لا ليش؟ المصاعد ويا مرة يعني شلون انزل ويا المرة واروح على الزلمة؟ غير صاعد ويا ادمي. فهي انا اقول لك البنات ليش يشترن brand؟ ما فكرت فيها ليش يحب هاي عس ال brand والشغلات الغالية. قول زهره هل تفكرون انه هي تحبها؟ لا. زين هل هي عاجبتها؟ هم لا. اوه والله سويت الحظر يعني سويت لي ال report حظر كذب block. ايوه هاي هي حتى شنو؟ حتى تقوي يابا ما اريد سعد ماكو مشكلة احبكم. الله شايفه. على انا يا ريت اسعد بس ماكو مشكلة. اقطع لكم هذا الله مو حاط هنا عقل، شايل العقل من عندهن وحاط مكانه شنو هو؟ جاروبه. تابا بس والله يجي بس والله اقف والله تعرفون انتم كلوا يقول بابو يابا يوم كل المشهورين العراقيين كلكم كورا باندي كردم عذره كذا block block قلت بابو بابو شو اوه والله احبكم. تعرفون ليش انا احبكم؟ يعني انا قلت لكم بس روح يمها يابا اكو 1000 يعني 1000 comment 2000 بس باسمي بافو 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 بافو. والله احبكم. ولك هاي صارت عصبي والله. يعني هو صارت عصبي وهو سوي لي ban. شلون نقول ban؟ block اخضر report بس ماكو مشكلة. لا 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 never no we love you. والله احبكم. يعني انا قلت لكم بس روحوا ايامها وانتم كلهم روحوا ايامها. والله ابطال انتم. بافي بقى فاطمة والله برو اللي بوبني هسه في فاطمة جيش تقفل كده فاطمة اوشن لكن هي اوكي راح اجيب لك ناس وياك خوفه خيو بابا do you love me I love you all the same. والله انتم ابطال. ماكو ميرنا، اكو ميرنا اوقف بس شوف الميرنا. ميرنا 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 لا ميرنا مو موجود بالبيت. لا اكو هاي تفا هاي كورة شنو؟ لا والله ابو راين بيتي الركبيات اخواني. لا بقرا قلت مثلا والله يعني صراحة انا احبكم بناتي، بناتي احبكن. شوف تعرفون ليش انا اضحك على مود هاي احس ما اعرف احس مو اسمه هو حذر علي يعني report me. بابي بري مشكلة بري ماكو مشكلة. اكو عراقيين بعد؟ بالعراق اوه الساعة 12 ويلي كوثر زاهد. okay راح اكتب هاي عسام رسام. تمام بطل انت بطل. لا منو هاي كوثر تشيكي بابلي. عراقيين بعد انا اسعد وياهم. شلونك بابا؟ والله اساس اجي يوم يسالني banned. السلام عليكم. وعليكم السلام. okay شنو اسمه؟ جوليان. منو هاي جوليان؟ والله هاي صار كم يوم انتم قلت جوليان. جوليان. هاي جوليان عنده مليون، يعني مليون ونص ما شاء الله، بس هو مو موجود بالبيت. هاي شنو هاي لاعب كورة؟ ويلي. عوفكم من محمد، يلا محمد. لا شوته حلو. جوليان هو مو موجود بالبيت، مو موجود والله. بل هاي account مەساکتان لەگەرەوەی بڕۆ یەکەی لایکشی بواتێ باشە نەدەی ناسی نەشتە. Comment؟ Follow یان کردم. نا بەقوڕ follow ش نەکردبوو. کوا؟ بەخۆی گوتی وەرە مەسای follow ت دەکەم. فاتیمە وەکو لەگەر دەڕۆ. ئەوەی عێراق، سێرڤەری عێراقە. کوثەر؟ ئەف بارق. ئێ بارق. کوثەر، لا كوثر منو هاي؟ بس هاي كوثر موثر ما اعرف شنو. بلي بارق live نییە. بس بارق مو بال live. كوثر زاهد. هاي كوثر لو كوثر. كتبرون بابرون لاي مساري وبرين. زاهد. كوثر يعني ماكو. كلهم ستايلشية متاع. هاي هي؟ خوش مدوي. لك هي كردي. Thank you. شحال متهايش. زاهد. بافو. قولوا غيرها. أنا ما داخلة ال live حتى أسولف في أحد، داخلة ال live حتى يجي بيناتنا سوالف حلوة، بنات نسولف بالحبوب، الوجه، المكياج، شغلات، ملابس. مال بنات يابي، أنا مو بنات. ما ندخل ويا ناس غربة. عندك شيب صح؟ عندي هنا. Okay ارجع ماكو مشكلة، ما والله. شوف يعني الحمد لله يعني انتم احنا كلنا عندنا احترام، اذا ما اريد والله كلش عادي، يمكن هو هيجي مثل العسل مثل العسل. اي والله ماكو مشكلة. يلا ارجع. يقولون اختك اشكناز. لا مو اختي. Okay راح اكتب. الكل يحبك مو بس عائشة، والله انا ما احبكم. ذنوبه حبيبتي. ارجع اقول دفر، اقول لهم ارجعوا. Guys ما احب لازم account هندي وهذا الباقي نصعد ويا الهنود. هندي شو هندي؟ لا والله انا مو هندي والله. هنود هنا محتلين كلها وتريدني اصعد ويا هندي. هاي امها حلو يقلد الهنود، من يحكي عبالك واحد منهم. امها جاي والله انا كردي، يعني انا احكي كردي. امها اقول لها منو هاي بابو؟ هو عراقي يمكن، ليش ما اصعد وياه؟ والله اقول لها هيجي، بس هي ما اريد. سوينا live وماكو تفاعل. هي بنيها مو امها اقول لها. هندي وعراقي ولاعب، كل هذا المواصفات بشخص واحد ليش؟ والله صحيح. سبحان. ابو يعني مبروك. الامهات دي. انا سويت له follow. ما يحتاجون. يلا guys، see you later، thank you على وقتكم الجميل. follow نك، follow نك. لا لا لا، والله لا تسوي follow، والله لا تسوي. ارجع ارجع. والعافية. okay. وعيد سعيد. تمام. ونحبكم كلش كلش هواي. هم احنا ما نحب. okay، ارجع، ارجعوا كلكم، ارجعوا يلا، ماكو مشكله والله. يعني اليوم والله تعال تسوي شيء اليوم بس. ها. ايه، اليوم بس اسعد ويا ناس هيجي، okay، اسعد ويا ناس هيجي. بالجبوية بقوتين امي. ايه، شوف، على مود ما شاء الله ما شاء الله، انا عندي اكبر اكبر جيش من العراق، والله انتم ابطال. سبحان والله، شوف هو كل منو هاي يم العسعس، يم الهاي بني كوثر، والله ما اعرف صراحه كوثر، يم الهاي ثالث شنو اسمه، علي ابن عراق، ما اعرف شنو رابع شنو اسمه، علاوي علشتان، شو على مود. اي احمد، هم احمد، والله نسيت قبل. احمد هاي. اللي الناس موجودين بالبيت، اللي الناس موجودين بالبيت. بدر، okay، بدر يمكن هو مو موجود، بس شوف بدر اذا موجود بالبيت لو لا. بدر بدر بدر، لا والله مو بالبيت. يعني قصدكم بدر اردني؟ مو هاي اردنيه. لا مو. دنيا محمد، دنيا محمد، okay. والله انتم ابطال ورب الكعبه. احب شو، لا احبشن، هم احبكم. دنيا، والله نسيت اسمه شنو، يلا ما شو يصير. مامو ça va bien ان شاء الله. مامو on vous manquait trop. Ça fait longtemps que t'es pas venu dans mon live. De toute façon, je m'en fous. Même si tu viens, si tu viens pas. C'est la vie. Ok, la QT. لا أنا شوية عنصري، مو صوتك صوتك صوتك. كلنا مع بعض، كويتيين، عراقيين، سعوديين، أردنيين، شنو اسمها هاي الدولة نسيتها؟ باكستانيين، هندستانيين، باكستانيين، هندستانيين، كل الدولة العربية احنا مع بعض اخوان، ماكو مشكلة. نعم والله يعني صراحة احكيكم. كل باكستاني وهندية عربية. ولك لا، على مود انا احب هندستان وباكستان، على مود هاي انا قلت لكم. ما اعرف اذا انتم هيك شيء نفسي لو لا. زنجدي باي. باكستان وهو زندقي باي. يلا بدر بدر بدر، okay هاي. انا بدر live نعم. لا مو بدر، بدر هاي اردني. هاي ثاني راح اكتب هاي. بدر صافي، okay صافي. اللي الناس موجودين please، يعني اللي الناس موجودين بالبيت، okay صافي. صافي لوس، ما اعرف والله اذا انا قلت لكم بالغلط، اسف. صافي اسرع اسرع. عليكم السلام. هاي حتى من مستواك ما كملت. هاي هاي ولد والله بيت وقت توني فاهم والله. طب وامبارح صار 10 دقائق. وامبارح هاي فزت عليك وسام. oh thank you ماما، والله merci beaucoup ماما. ما فزت علي والكعبه فزت بالرباعي. ما فزت. بالرباعي. هاي okay تمام، okay يلا. ها هاي اسمها صافي، مصطفى صافي، مصطفى رمال. جيبه جيب الكاس، جيبه. انا بتذكر يعني جيب الكاس صافي والله thank you. اي لا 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 وياك هم نمشي. لا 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 طبعا ولا مدرس. لا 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 عليكم. لا. ايه لا لا ايه. يعني النص يقول ايه، النص يقول لا. انتم مبتع. ما في بريك استاني بانس ما قاعد شلوني بابا. على كيفكم ها، اذا انتم تريدون والله روح، اذا ما تريدون. تكبيس تكبيس كبس. جايز نكبس. هو بالجولة ماك مشكلة راح ها. اسعد وياها. اوكي تمام اوكي. سيف حمار. Pavlangelio, Sadrio Pavucci. يلا هاي باقي لك 38 ثانية. في شيء رح يتغير عندك؟ فرجينا. راح بس استنى. نستنى. كل شيء يصير. أنا نستنى. يا اخي ما عندك مستوى، لو عندك مستوى تحكميني ما. اوه والله اقول ما عندك مستوى. لو شفت مستواي، والله لو شفت مستواي ما بتلعب هذا. وينه؟ مو موجود هلا، ايش بدنا نعمل؟ خلاص انا موجود من هنا ل 6 الصبح، لما يجيك مستوى دزيلي. اوه هاي خطرة. يعني لا تقول، يمكن يقول لي نفس الشيء يابي، دير بالكم بناتي. اليوم منفر البنية عرفتها مستفزة، هي هاي اللي كنت تلعب وياها. هم انا سويت له follow. والله بس اخي والله همكم من بافلا. شوف كلكم من بابو. يكش تكنابيني. اي والله بس اكو بابو هو ما يجاوب. ولا قلنا فرش كرو. عنوس كل عام وانتم بخير ان شاء الله، صحة وسلامة. سلامة الاهل. اشوفك ان شاء الله، اشوفك اميرة الامراء. خابرك. ان شاء الله. الله محمد ابو اوكي دفر. ها اقول ارجع المود هو يعني ما يقرا comment صراحة، ماكو مشكلة. Which city from Iraq؟ لا مخمور، محافظة الموصل. Department of موصل. اوكي تعال ارجع. اوكي ما اريد، ماكو مشكلة. ارجع يلا ارجعوا. Come back. تعال سوا. ها انوش عندك مستوى ولا لا؟ انا فاتحة بث. انت اول. انت هم اول guest. خليه يساعد وياه واقول اكو مستوى ولا لا؟ لا انا لا اول guest. اوكي ارجع اوكي يلا ثانية. احمد ماكو احمد. رجعنا تمام. ارجع على مود صراحة هاي ولد ما اريد على مود تعرفون ليش انا قلت لكم هيك يعني بال live مالتها بال comment بس اكو اسم البافو، والله بس بافو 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 بافو. يعني هم انا قلت شنو هاي بافو؟ Which is the best player from Iraq in ايمن حسين. اكيد ايمن حسين of course. اوكي هو يقول سي منو هاي سيف لو سيف؟ سيف نبي. راح اجيب لكم سيف نبي. جوليان، لا جوليان مو موجود بالبيت، بس اسمه شنو؟ سيف لو سيف. اي حمار. اوكي مو موجود بالبيت. اوكي ثانية، انا قلت لكم اللي موجود بالبيت، او جمانة راح لعبوا ويا جولة ويا جمانة عيب. هاي بابو. لا جمانة شلونك؟ والله تمام الحمد لله، شلونك؟ والله الحمد لله كلش تمام ان شاء الله. ماما ما سمعت. والله ما شفت يمها. اوكي صوتها مو تمام كلش. يلا كبسوا تكبيس حبايب ويانا علي جاسم. الله اكبر. بابو ها جماعة. ها تمام الحمد لله كله شكو ماكو كلش تمام. عيد مبارك. انا قاعد اسمعك تمام بس احس صوتي ما ادري شلونه. صوته شوية يعني عندك. لا سوي الو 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 الو. صوتك زين بس ايه كاميرا. صوتك زين تمام. هسه عافية عافية يمي. زبرة. زابرا، لا زابرا أميرة. بابو هم يكتبوا لي السعودية بابو، هسه يقولوا لي نزلي. okay، شنو اسمهم؟ بس قول لي اسمهم. مرام أميرة. ونور وكوي okay. يعني بنات. تمام، لا تشوف أميرة. comment. okay. بافي. آه. انا mute كذا ياخذ والله. جمانة، سوي لها mute. Okay، mute 5 دقائق. January. الكومنتات لو إلك. المدة انا قلت لهم ألف مرة لا تروح. بس دور. الكومنتات انت mute لو. تعال يمي، تعال يمي وقول لي يمي. يابا، ايش بيكم؟ اربع ورد، ايش بيكم؟ ماكو؟ الله اكبر يا عراق. ولا وردة. اماني عندي ولا وردة اليوم، ما اعرف. يلا كبسوا. ورود. بس كبسوا، سوي كبسوا. No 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 no، فاطمة، والله فاطمة اجت وردة. ثلاث ورود حبايب. يلا اثنين. اثنين ورد، اثنين، اثنين لك، اثنين. بس دبر صوتك، والله كافي ولد. اها، فضحنا. بابو، واحدة كاتبت لي قلبي قلبي البابو نزلي. هسه هاي يجي يدزني، والله بطل. السوق السوق. ها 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 ها. شو شنو؟ اي هاي، لا. صوتك. هاي منا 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 السوق منا. لا يا منا رجعي. عايش فيك هلا اليوم، ها؟ اي هاي الثانية كنيس حبايب. زعلانه ليش؟ بابا، انت هم تستحي تاكل قدام الكاميرا؟ ايه. حتى منو طالبني؟ أنا حاليا صاعدة جولة، يعني أي شخص طالب يقول لكم إنه طالبين جمانة قولي له إنه صاعدة جولة. شدوا إخوان، تكبيسنا ليه وقف؟ يلا كبسوا، ايش بيكم؟ اسمر حبيبي، والله thank you. بابو، جرب تلبس الشفقة كاملة، يعني تلم شعرك جوا الشفقة. والله نشوف. هيجي؟ اي هاي الشعر ثم جوا الشفقة، شوف والله. ايوه هيك احلى. هيك احلى؟ انت لو تلبسها عدل لو لا، انا اريد بس والله احبها. يقول لك شيء بالراح. ابقى هيك احلى. يابا، هيك نفس اندومي، شو يقول اندومي؟ العب ويا ناس اليوم. Okay. بابا، من اسوي لك هيك قبل انزل. ايه، انا لا. يعني تمام. يلا اوقف، راح اجيب لك حبود حبيبي، حبود. لا احب والله، راح اجيب لك قناة قوية. Okay، تعال. السلام عليكم، السلام عليكم. لا، لعبة مع جوج اخويا، جوج. جمانة، زوج يعني اثنين. زوج، تجيب الواحد وياك. ها هو الواحد. يعطيك الصحة. Bonsoir. Bonsoir à tous. فضح. راح اجيب لك فاطمة ويا ياسمين. ما اجت. فاطمة اجت. هلا فاطمة. هلا جمانة. شلونك؟ هلا بابا، شلونكم؟ والله الحمد لله. اخباركم؟ والله الحمد لله، انت شلونك؟ والله الحمد لله بخير. الحمد لله. عندك ناس وياك؟ جيب الواحد. اي رابع. راح اجيب. دقيقة. هاي كوري ترى انا. المشرفين وين؟ حبيبي غزول، اي شخص يكتب حسابي طالما انستغرام قبل كتني. هاي شنو هاي الصافي؟ منو هاي الصافي؟ صافي؟ منو؟ شنو السالفة؟ وقف. اوه خلاني أهمات أشوفكم دقيقة. كرار ويلكم. اقدر اجيب لكم. ها ليوان شو كنت تفتح؟ يا صباح الخير لو مساء الخير. السلام عليكم. هاي. وعليكم السلام. شلونكم؟ الحمد لله بخير. ايش بيكم بنات؟ انتظرتي حبيبي. يلا كبسوا. مرحبا thank you. مرحبا كبسوا. We were upset. Wow. اطلع الله وياك رشاد. وياك بعد welcome انت تحكي. انا عبالي اني والله. لا. ما شدت كريس. لا. Thank you زينب، شكرا. يلا كبسوا اني جمال. وانت كبسنا ليه وقف حبيبي. Thank you. يلا كبسوا ايش بيكم؟ حبيبي. هاي روش حسابها الاساسي. لا. Double ورود، 8 ورود. Double سلسبيل يا روحي welcome. انا ليش شكو؟ نور عمري. 8 ورود اخوان، من كل شخص وردة، اللي ينزل يمي وردة ينزل ورد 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 بسرعة حبايب، اللي ينزل يمي ينزل يمي. ورد ورد حبايب اللي يمي ورد ورد، اللي يمي ينزل يم البنية. 8 ورود حبايب ورد، نزلوا يمها نزلوا يمها. زينب thank you. باقي 4 منورة. لا بالعكس نزلوا يمها وردتين 3 اعتقد. روحي سلسبيل بنتي بألف خير يا رب، ينعاد عليك بالصحة والسلامة. ورد ورد اي ورد ورد. صافي. كل لك نورة حبيبتي. ايش فيك؟ بابو احس ريحتك مسك. الأربعة يعني احنا لما نلعب رباعي ما يكتبون كومنتات يعني أي بنية، بس إذا كانوا اثنين. ايه يا والله. يا روحي سلسبيل ذبيها سلسبيل حبيبي. تردين قفاز؟ لا ما عندي. تكتبي لها جوري. يلا كبسوا. لا خليهم عادي جنب. خلي مليون يابي، ايش فيكم اليوم؟ يلا مليون سوي share. Don't brother. ما شفت كريس؟ زينب thank you. كبسوا حبايبي كبسوا. زينب thank you. Wow فاضل. There is not between us, what you mean? Okay. يا عيوني. شكرا. كافو والله شنو اسمك؟ كبسو كبسو. رقية والله كلامك كلش صح. كويس حسك. والله كافو رقية. كبسو حبايب. جوري تردين انت روحي اكتبي لها. انز. اطلع هاي السوالف. صوتك. تكبيس حبايب. وش اسوي لك انا؟ يا روحي لوليتا. الو هلا. لولي. يا معلم كافي. لا خليهم جنبه عادي. لا ليش؟ ماكو. حبيبي انت شنو اسمك؟ شنو فطومة البنية؟ اسمها مدير. لا شنو؟ اسمها مزخرف، ما دافته معي. محمد. روان يا عمري. حياتي يحجون وياك. وياي؟ ايه. اسفة والله صوتها ناسي ما اسمعها. قولي يا حبيبي. اقول لك حبيبي انت شنو اسمك؟ اسمي هو مو مهم، بس اني بالاصل عبير. كيفك؟ هيك تصيحين هيك تصيحين عادي. اوه بالشاكوتش؟ جيب الشاكوتش. ايه جاي اقرا جاي اقرا جنبه عادي. عندهم سبام. كافي والله. سبام. كافي والله عرفت شو عيوني انت. جاي قطع يمي. يلا فاطمة. والله ما اعرف شنو اسمك. مع السلامة مع السلامة bye bye bye. مع السلامة. okay انتم ابطال العراق، احبكم كلش هواي. هسه انتم قاعدين بالقلبي. برافو، شنو هالحركة بالاخير؟ يعني من البداية انا اسوي لك هيك، اسوي لك هيك قبل انزل جيب فاطمة ويانا. يا عيني. عجب ليش فاطمة؟ لا اقول لك يعني اي فهمت؟ زين ما احكي. جيب ناس جمال. انا ما بابا انا جبتها لهاي البنية، بزر قلبك. منو بنيه؟ انا جبت لها فاطمة والله. راح تاكلنا وحق الله. تخوف. جيب لنا يلا انت تجيب لنا. اجيب لك بس والله ما هم صافي يا اخوان. هم انا ما اعرف انه اوقف صافي. هو عراقي هذول. صافي بس صافي. شلون اكتب صافي؟ صافي صافي. شلون اكتب صافي؟ والله ما اعرف. صافي؟ بابا جيب رباع في قلبك. هسه راح اجيب. يعني لا شلون هالاغنية الجديدة؟ هاي حلوة لو ذيك. اي اغنية؟ هاي اللي دا اشغلها هسه. عايش. حلو. اجيب لك هاي؟ اي هاي صار زمان مو؟ عايش حبيبي حبوب شلونك؟ حبيب القلب شلونك يا جيب واحد وياك بالالمانيا. شلون؟ بالالمانيا جيب واحد، المانيا. جيب واحد المانيا. جيب الناس وياك على كيفك. ما في حدا والله ما في حدا. يعني احنا فقيرين على المتاي والله. شنو هذا؟ بابا جيب لنا رابع. بسرعة اجيب لنا شغله. اجيب لك كوري شنو؟ أنا جزيت بس شنو صار؟ No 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 والله no. جيب لي والله ما في حدا يا بابو. بسرعة اجيب لك عقر. يا اخوان بعدين بنكمل القصة تمام؟ جمانة كيفك يا جمانة؟ والله تمام الحمد لله. هو اسمه عبود حبيبي، هو من سوريا وجمانه من العراق. شرفنا والله. اهلا وسهلا على راسي. بعدين نكمل. عشاك ماكو ناس والله. والله ما في حدا يا اخي. بدي اجيب دقيقة. شو يا زلمه، كرشت ولا؟ والله ما شو نايمين يعني؟ ها؟ إيه الحمد لله جد. السلام عليكم. هلا شلونك؟ منورين اخوان. من وين؟ من العراق العظيم. الله اهلا وسهلا. يا هلا. انا توني فتحت بس ما حبيت ارفضكم. ادم حبيبي نورت. حبيبي. منانا انت تجيب لها مو؟ Okay thank you. يلا كبسوا. يلا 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 يلا. هلا تكبيس حبايب. ادم حبيبي منور فدوى وجهك. حبيبي بابا شويه وجي يلا على السرح. حبيبي هاي عبود دير بالك ها. قولي اسو قلبي. بابو من شو يا بابو؟ غارة نتشي ها دير بالك. لا لا ها جمانة. يا ادم. الو ها. من كنت بالعراق كنت اتذكر هذا الشيء بس يعني كنت ماكله ولا لا؟ ايش؟ لونا لونا؟ لولي ما ادري شنو. ايه عرفه والله. الله الله الله. عليكم السلام. بس هيك اكو. الله يعني انا ماكو كيش ماكو جبس عراقيين. ايه لا انا ابد اكلت هاي جديد. لوسي. لا هاي مو لوسي هاي لايس. هاي مال جمانة. اقول لوسي. Okay باي بارد وارد افتح ال double. Okay لوسي number 1. Number 1 بالعراق. الله اكبر. والله ما بعرف. كبشو حبايبي ال double ست ورود اللي ينزل يم وردي ينزل يم باب اخوان. ست ورود يا اخوان، ست ورود. لا تقولوا لي ال double همات يروح. ارحب عبد الله. Thank you زينب. باي بعد اربع ورود، اربع ورود. ممنون. يلا باقي اثنين، باقي اثنين، باقي ايام من جمان وارجع. بعد ورده. ايه اسمع عبود. يمي او يم بابور. ايه تمام. Okay كفو والله. فاطمه زينب كلكم. ورد اخوان ورد. علي كرار كفو. باب السوي قلب. ها مشيت. احب شبل. اخوان عدل. جمانة حسابك خما محظور الاصلي. لا هذا حسابي. شبل حياتي بدون وجهك. محظوره فقط من ال live. يلا هسه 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 هسه. يا عمر انت داخله وكاله لو لا؟ شبل قلبي شكرا. لو داخله وكاله كان فتح. شبل الحب قدمت طعين. عبد الله وانت بخير، عساكم من عماد عمري. شكرا شبل نورك حبيبي. يا اخوان نور اخي. يا هلا. What the heck bro you mean؟ يلا كبسوا. كفو شبل الحب. اسمي الحقيقي عبود. والله. يلا كبسوا bro. I can talk bro there's no one. والله على راسي يا اخوان منورين. شبل حبيب روحي فدوى اروح لك. شكرا والله اخي. ما انت كبسني ليه؟ لا لا اسمع عمري عبد الله. شكرا. منور منور اخي والله. شكرا. يلا حبايب تكبيس وش بالحبايب. وانا كردي من سوريا. اخوان تكبسنا لا يوقف. مرام مرام. You're wasting the الامور في دول وجهك اخي. تمام. أوه. حبيبي لك شو اسمك يا زلمه؟ عمري عبد خوف خوف كبير شديد. Thank you والله thank you. تابع العمال. Thank you شلون. يا حبيبي مبروك الله خير في دول وجهك. يا اخوان. مبروك مبروك ابن امي. تخيل ربكم انا والله. Après on va faire la même chose. عيب شبل. تعالوا نسولف حب. مبروك اخي. عنك يا حسن. يا يا بعد الدنيا. يقول لك كافي يا عمي. حيدر. شاما والله thank you so much. What? بارك دخل جولة معك. والله ما قصرت. يلا حبوب قلبي حبيبي حبيبي والله. بابا حياتي جمانة قلبي عبود اتشرف بكم. Bye قلبي bye. الله يوفقكم حياتي. جمانة يلا انا رايح العب وياك بعدين. Okay okay. هاي ولد تعرفه اسمه ليث ميث ما اعرف شنو. Okay انا عبالي عرفته. يلا bye bye. Ciao ciao. Okay يابا هاي على مودكم اني والله يعني جمانة احبه كلش على هي كلش احترام. ثاني شيء هي كل يوم يعني افتح البيت يعني ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله هي عندها امها يمه يعني صراحه على مود هاي انا احبها هواي. خوش من ايوه كلش احترام ما عنده يعني يقلد نفس البنات.